الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الأحبة، نحن وإياكم في الدرس الثالث من سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وانتهينا وإياكم 40 عاما قبل النبوة وحاله وبيئته وكيف عاش صلى الله عليه وسلم تلك السنوات. وندخل اليوم في بداية بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. كان النبي صلى الله عليه وسلم يتحنث في غار حراء الذي هو في جبل النور، وجلس قبل بعثته ما يقارب من 3 سنوات. حبب إليه الخلاء كما تقول عائشة رضي الله عنها، وكان يأخذ معه السويق والماء، ويأخذ بعض أهله ويكونون قريبا منه، ويمكث الليالي ذوات العدد. وخاصة لما تمر عليه رمضان كان يمكث النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك الغار. وكان سعة ذلك الغار ما يقارب 4 أذرع في 3 أذرع من الحديد، أي يعني مسافة أذرع الحديد. ثم كان النبي صلى الله عليه وسلم يتحنث هناك ويخلو بربه، والتحنث هو التعبد والتفكر ومناجاة الله جل وعلا والبعد عن السوء الذي كان في مكة. جلس النبي صلى الله عليه وسلم في تلك الأيام ما يقارب من 3 سنوات، ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 40 سنة بدأ تأتيه الرؤيا الصالحة، فما كان النبي صلى الله عليه وسلم يرى شيئا في المنام إلا رآه مثل فلق الصبح. وكان صلى الله عليه وسلم على هذا الحال في الرؤيا ما يقارب من 6 أشهر. وعاش النبي صلى الله عليه وسلم ما بين مكوثه مع خديجة وما بين بقائه في غار حراء. وبعد ما يقارب من 3 سنوات و6 أشهر نزل عليه جبريل، وقيل كان يوم الاثنين 21 من رمضان عام 610 من الميلاد. نزل جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم، وتخبرنا عائشة رضي الله عنها بهذا القصة فتقول: جاءه الملك فقال له: اقرأ. فقال صلى الله عليه وسلم: ما أنا بقارئ. فضمه جبريل حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني، ثم قال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. فضمني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني، ثم قال في الثالثة: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. فقال جبريل عليه السلام: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال أهل العلم في اختلاف رواياتهم أن الأقوال على أول ما أنزل من القرآن 4، قيل 5 الآيات الأول من سورة العلق، وقيل الفاتحة، وقيل الإخلاص، وقيل سورة المدثر. والذي رجحه ابن جرير الطبري وغيره من العلماء بهذا الحديث الصحيح في البخاري وبيان حال النبي صلى الله عليه وسلم في بداية الوحي أنه كان أول ما أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم. وذكر حديث سورة المدثر قالوا أنه أول ما أنزل في أمره بتبليغ الدعوة. لما أنزلت عليه هذه الآيات من سورة العلق صاب النبي صلى الله عليه وسلم الخوف والهلع، فنزل من الغار وهو يقول: زملوني زملوني، حتى وصل إلى خديجة، ثم قالت: ما بك يا محمد، صلى الله على نبينا محمد، فأخبرها بالأمر، فقالت كلاما عظيما لما شعرت بأن النبي صلى الله عليه وسلم كأنه سوف يهلك. قالت: كلا والله لا يخزيك الله،
فإنك تحمل الكل وتصل الرحم وتكسب المعدوم وتقرئ الضيف وتعين على نوائب الدهر. وهذه الصفات العظيمة هي صفات لا ينبغي لمن يتصف بها أن يقع عليه سوءا أو مظلمة أو يهلك في مهلكة سيئة. فكانت خديجة رضي الله عنها تسلي النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. بعد ذلك أيها الأحبة، ذهبت خديجة إلى ورقة بن نوفل ابن عمها، وأخذت معها النبي صلى الله عليه وسلم وقالت: اسمع من ابن أخيك. فأخبره بما جرى له، فقال: والله إنه الناموس الذي أنزل على موسى، ليتني أن أكون فيها جذعا حينما يخرجوك قومك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومخرجيهم؟ قال: ما أتى بشيء مثل ما تأتي به إلا أخرج وعودي. ثم بعد ذلك أيها الأحبة، قيل فتر الوحي فترة ليست بطويلة، وكان النبي صلى الله عليه وسلم تمر عليه حالات من شوقه لسماع الوحي من الله جل في علاه، فكاد بعض الأحيان أن يذهب إلى جبل شاهق ثم يهوي بنفسه، فإذا بجبريل يتمثل إليه ويقول: أنا جبريل وأنت رسول الله صلى الله على نبينا محمد. ثم يذهب إلى الوادي أو إلى مكان بعيد فيأتيه جبريل ويقول: أنا جبريل وأنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، يطمئن النبي عليه الصلاة والسلام. وروى الطبراني في موقف أن النبي صلى الله عليه وسلم بينما هو خارج من مكة فإذا بجبريل على كرس بين السماء والأرض، فانبهر النبي صلى الله عليه وسلم بتلك الصورة، فمكث مدة طويلة حتى أرسلت خديجة تبحث عنه، فذهبوا يبحثون عنه في طرق مكة داخلها وخارجها فلم يجدوه. ثم ما إن مكث تلك المدة حتى عاد إلى خديجة رضي الله عنها وأخبرها بالأمر، فقالت: والله بإذن الله أنك نبي هذه الأمة. بعد ذلك ذكر بعض أهل العلم أن هناك أنواع للوحي الذي كان ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم، ولعل من الحسن أن نذكرها في هذا الموطن. من الأنواع أيها الأحبة كان الرؤيا الصالحة، وكانت بداية وحي النبي صلى الله عليه وسلم رؤيا صالحة يراها في المنام فيراها في الواقع مثل فلق الصبح. ومنها أن يلقي الملك الروع في قلبه فينفث ما أراد الله جل وعلا ثم يذهب عنه وقد وعى صلى الله عليه وسلم. والأحاديث كثيرة، كحديث عمر رضي الله عنه كان إذا شعر بالنبي صلى الله عليه وسلم أنه ينزل الوحي يغطيه بردائه حتى يذهب جبريل عليه السلام. وقيل أن كان جابر عبد الله بجوار النبي صلى الله عليه وسلم، فكان فخذ النبي صلى الله عليه وسلم على فخذ جابر، فقال: أردت أن أهمم بسوء. قالوا: ما أردت أن تفعل؟ قال: لأنزع فخذي من تحت أردت أن أنزع فخذي من تحت فخذ النبي صلى الله عليه وسلم، وكان فخذ النبي صلى الله عليه وسلم أعلاه، من شدة ما أجد من ثقل فخذ النبي صلى الله عليه وسلم. من الأنواع والأحبة قال: يتمثل له الملك في صورة رجل، كما في حديث الصحيح في صحيح البخاري المراتب الإسلام: أتانا الرجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرف أنها منا أحد، فأتى للنبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه إلى آخر الحديث. بعد ذلك من الأمور كذلك قالوا: ما يأتيه من صلصلة الجرس، يعني كأنه يصيبه كصلصلة الجرس ثم يعي وقد أوحي إليه صلى الله عليه وسلم. كذلك مما أوحي عليه كفاحا دون ترجمان، كما قيل في بعض الروايات في قصة الإسراء والمعراج. بعد ذلك أيها الأحبة أنزلت سورة المدثر، وهي سورة عظيمة. ولما أنزلت قال الله جل وعلا: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. يقول: يا أيها المدثر، أي المدثر بردائه ولحافه، وكأنه ينبئه أن ينزع هذا الرداء وهذا اللحاف لكي ينزع عنه الكسل. فيا أيها المدثر ماذا تفعل يا محمد؟ قم فأنذر، أبدأ بلغ الدعوة التي أنزلت عليك.
وربك يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر، يعني عظم ربك إذا أردت أن تبلغ الدعوة. وهذه من أعظم الصفات التي ينبغي لكل داعية أن يتصف بها، أن يعظم الله في قلبه، لا يعظم مخلوق ولا سلطان ولا مال ولا جاه ولا شيئا. وهذا هو الأمر العظيم للنبي صلى الله عليه وسلم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر. اسمعوا كيف اللفتة العظيمة، قالوا الثياب ليس مرادها الثياب الحسي وإنما المعنوي، وأراد بالحسي فلا يحسن إنسانا أن يكون معنويا طاهرا وثيابه متسخة، فشمل الأمرين. ومنها من القضايا العظيمة في الثياب أن تكون قدوة للناس، فلا تحسن أن تنصح الناس وتوجههم وتبلغهم وفي شيء منك غير طاهر. وثيابك فطهر والرجز فاهجر. قالوا لا يحسن أن يكون الإنسان يخلط، يدعو أو يعمل صالحا ويفسق ويجرم ويفعل، فحينما يطهر الإنسان ثوبه ينبغي أن يهجر الرجز وهو الأصنام والفسق والمجون وكل سوء. ولا تمنن تستكثر، مهما أخذت من مكانة أو دعوة أو علم لا تمنه ولا تستكثر عليه بها بنفسك، يعني لا تنظر إلى نفسك أنك بلغت منزلة عظيمة، ولا تمن على الله أن الله أوحى إليك بهذا الأمر، ليهذب في النبي صلى الله عليه وسلم التواضع واللين الجانب. ويقول الله جل وعلا ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. قالوا هذه إشارة بأنك سوف تؤذى يا محمد صلى الله على نبينا محمد، فاصبر، ولا تصبر من أجل الناس ولا من أجل شيء من الدنيا، بل اصبر لربك. ولذا هذه قاعدة دائما، كلما كان لله دام واتصل، وكلما كان لغيره انقطع وانفصل. هذه الآيات أيها الأحبة عظيمة، هزت النبي صلى الله عليه وسلم وغيرت واجهة الدعوة وغيرت فيها أشياء كثيرة. وهذا من إعجاز القرآن، أن هناك كلمات بسيطة فيها من القلة الحديث لكنها فيها من العظمة والتأثير الكبير والمعاني الجليلة والعظيمة. فبدأ النبي صلى الله عليه وسلم بدعوته، وبدأ عليه الصلاة والسلام ينذر من هو قريبا منه ومن يشعر بأن فيه قبول من العقل والهدوء والتأدة وقبول الحق. فأول من أسلم من الرجال أبو بكر، ومن الصبيان علي بن أبي طالب، ومن النساء خديجة، ومن الموالي زيد. ثم قام أبو بكر رضي الله عنه وبدأ يدعو بدعوى الإسلام، فأسلم على يديه مجموعة من العشر المبشرين بالجنة، عثمان والزبير بن عوام وطلحة بن عبيد الله وأبو عبيدة عامر بن الجراح ومجموعة من الصحابة. قال بعض الروايات في سيرة ابن هشام بلغوا ما يقارب من 40 رجلا وامرأة من الصحابة أسلموا. ثم بدأ الدعوة، وقسموا الدعوة إلى قسمين: الدعوة في العهد المكي وهي 13 سنة، والدعوة في العهد المدني وهي 10 سنوات. ثم ذكروا أن الدعوة في العهد المكي تنقسم إلى 3: الدعوة الجهرية ومكثت 3 سنوات، الدعوة السرية ومكثت 3 سنوات، والدعوة الجهرية، ثم الدعوة خارج حدود مكة. هذه ال3 في تقسيمات دعوة النبي صلى الله عليه وسلم في مكة. لعلنا نأخذ اللمحة السريعة في الدعوة السرية. ذكرنا لكم أنه بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يدعو، وتأثر منه مجموعة من الصحابة، وبدأ مجموعة من الصحابة يبلغون هذا الدين، وأسلم ما يقارب من 40، زيد قليلا أو نقص منه قليلا، وعلى اختلاف الروايات يعني من أول من أسلم. ذكرنا لكم هؤلاء يعني الاختلاف فيهم بسيط، ثم يتفاوتون في ذلك بقية الصحابة الذين أسلموا في 3 سنوات السرية. بعد ذلك أيها الأحبة بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يفرض عليه الصلاة، وأول ما فرضت عليه الصلاة 2 في الغداء و2 في العشي. ثم أتى جبريل وعلم النبي صلى الله عليه وسلم الوضوء وكيف يغسل فرجه، ثم علم النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة الوضوء والصلاة، وصلوا على هذا الحال إلى أن فرضت الصلاة، إلى أن جاءت قصة الإسراء والمعراج، وسوف تأتينا بإذن الله حتى يبين في ذلك أنها أصبحت 5 صلوات في اليوم والليلة.
من الأمور المهمة أيها الأحبة أن الخبر في ال3 سنوات انتشر بين قريش خبر النبي صلى الله عليه وسلم، لكنهم لم يرعوا له اهتماما، لأن بعض من كان قبل النبي صلى الله عليه وسلم يدعو إلى بعض الدعاوي النصرانية أو الرهبانية أو غيرها من الدعاوي، فظنوا أنه كذلك، فلم ينظروا إليه ولم يهتموا بهذا الأمر، مع علم بعضهم أن بدأ ناس يلتفون حول النبي صلى الله عليه وسلم، خاصة في بيت الأرقم ابن أبي الأرقم، وهذه سوف تأتينا بإذن الله في الحلقات القادمة. هنا نقف أيها الأحبة على سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الدعوة السرية 3 سنوات، وكيف كان مواقفه، وبإذن الله سوف كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يحمل وطيس في قضية مواجهة النبي صلى الله عليه وسلم لقريش ودعوتهم. أسأل المولى سبحانه جل في علاه أن يبلغنا وإياكم شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يصلح قلوبنا وأحوالنا، وأن يجعلنا وإياكم ممن يحشر مع النبي صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على نبينا محمد. وإياك الله.